الفقره المواليه. اشنو هي الفقره المواليه؟ نورمالمون تنديرو فيزياليزاسيون 3 فيزياليزاسيون ديال اونت. كيفاش غنشوف ان اونت ما تتشافش، خاصني ان ادابتاتور. ادابتاتور هذاك لادابتاتور غادي يحول ليا لوند، يحولها لشي حاجه اوبسيرفابل. اوبسيرفابل اشنو اوبسيرفابل؟ هي ميزيرابل، نقدر نعبرها ميزيرابل، نعبرها شنو هي. دونك لي زادابتاتور اللي عارفين حنا، كنت نعطيكم مثال ديال الميكروفون. ميكروفون اش يدير الميكروفون؟ السلام عليكم، السلام عليكم. الميكروفون باش نهضروا تيحول ليا لوند سونور ولا الصوت، لوند سونور ولا تتسمى تنسميوها اكوستيك، تنسميوها اوند اكوستيك دو بريسيون. هاد لوند سونور تيحولها ليا الالكتريك. واش الكتريك نقدر نشوفها؟ وين نقدر نشوفها؟ عندنا واحد الجهاز اللي هو لوسيلو، تو سو كي الكتريك تيردوا ليا دي سينيو، نقدر نعبرهم. دونك لوسيلو سي ان ادابتاتور بور لي سينيو الكتريك. دونك خصني نحول انا السينيال الكتريك غادي يشوفها. مثلا الهو بارلور، اش يدير الهو بارلور؟ الهو بارلور هو تيخير الصوت، دونك تيحول ليا شي حاجه للصوت، الاوند ميكانيك ولا اون سونور. اشنو هي ديك الحاجه؟ هو الالكتريسيتي. دونك تيحول ان اوند الكتريك. هذا ادابتاتور، هذا ادابتاتور، هذا ادابتاتور. كاين مثلا ستروبوسكوب. ستروبوسكوب اش يدير هذا الستروبوسكوب؟ تيحول ليا شي حاجه تتفيبري. مثلا في القسم درنا لاكورد ودرنا ديك موفمون دو روتاسيون، داك البوان تيبان لنا واقف. دونك تيحول لنا شي حاجه اللي اون فيبراسيون، ياك تيحولها لنا، تيوقفها، تتبان واقفه داك الفينومين. هاد الستروبوسكوب لورسك هذا تيتسمى موفمون ابارون، تقريب ماشي حقيقي. وهاد لو موفمون اللي عندي ريال تيوقف. هو هذا ستروبوسكوب ملي تتكون لا فريكونس ديال هذا تساوي لا فريكونس ديال هذا. دونك لا فريكونس ديال ستروبوسكوب، فريكونس سمحوا لي، فريكونس ديال ستروبوسكوب ايكال لا فريكونس ديال فيبراسيون تيبان ليا واقف. ودرنا امثله ودرنا تجربه كاع. الحاله الاخيره هو ان سيسموغراف. سيسموغراف تيكون في سيازم، الى عقلتو سيازم. درنا واحد التمرين سيازم، عندنا دو زوند في سيازم، بمعنى ان سيسموغراف اللي لا فيبراسيون هنا تتعطيني الرسم، ومن داك الرسم نخرجو لا لونغور دوند ولا نخرجو تي على حساب الرسم اللي عندنا تما. دونك سيسموغراف بالمناسبه ولا سيازم عنده دو زوند. كاينه وحده برينسيبال اللي عندها فيتاس كبيره، غالبا تتكون ماشي غالبا سيتين اوند دو كومبريسيون اللي تتكون لونجيتيدينال دو كومبريسيون. وكاينه ان اوند اس اللي عندها فيتاس صغيره برينسيبال لحقاش تسبق هي الاولى، وهذه تتسمى دو سيزايمون وتتكون سيتين اوند ترانسفيرسال. المهم من بعد في الاخر كاع ملي تدخل ديك لوند تتعطينا واحد الرسم، وحدو مع داك الرسم. دابا خصني نعرف واش انا خدام في اكس ولا في تي. كنت خدام في تي هذه غنسميها بيريود، كنت خدام في اكس هذه غنسميها لامدا. واحد لاستيس دو كالكول، الا رسموا لكم واحد الرسم، مثلا هذا الرسم فيه اكس، هذه ا وهذه بي. من ا لبي شحال؟ من ا لبي لامدا، جوج لامدا. الا بغيت نحسب تي ا بي غتخرج لكم هي دو تي، لحقاش كل لامدا كوريسبون ا بيريود تي. اوكي، اش بقى لينا هنا؟ بقى لينا لي فينومين. عندي دو فينومين بالمناسبه، دونك 3 1 2 3 4 فينومين. شنو هما لي فينومين اللي عندي؟ عندي الفينومين الاول دو ديفراكسيون. شنو هو فينومين ديفراكسيون؟ ملي تتكون عندي هنا واحد اش غنسميوها ان فونت. تتكون عندي هنا ان فونت وتندخل هنا ان اوند. هذيك لوند ملي توصل لهنا، هاد لا فونت لورسكيل سو كومبورت كوم اون سورس فيكتيف، تتولي بحال هي اللي تتعطينا لي زوند، غتعطينا ان فينومين ديفراكسيون. وباش يكون عندي هاد الفينومين ديفراكسيون خاص لا لونغور دوند لامدا تكون صغيره، انفيريور او ايكال à la largeur de la fente. لا لارجور راه دايره بحالكم،
لا لارجور دو لا فونت. دونك الشرط اللي عندي هو ا انفيريور على لامدا. ملي تتكون ا انفيريور و ايكال على لامدا تتعطينا ان فينومين دو ديفراكسيون. كومون اكسبليكي هذا الفينومين باش عرفنا هذا الديفراكسيون؟ سي باسكو لا فونت سو كومبورت كوم اون سورس فيكتيف، ولا باسكو لا فورم ديال لوند، شوفوا معايا، لا فورم ديال لوند تغيرات ولات سيركولير. من بين لي كاركتيرستيك ديال هاد ولا لي بروبريتي ديال هاد الفينومين هي هاد لي دو زوند عندهم ميم longueur d'onde, même vitesse, même fréquence. Ils diffèrent seulement de la forme différente. Même vitesse لحقاش même milieu, même longueur d'onde لحقاش même milieu, ou la fréquence ديما constante. صافي؟ وهاد الفينومين ديفراكسيون خاص غير بلي زوند، بمعنى الا دخلت لا ماتيير ما غاش تعطيني بحالكم، هي باش غنبينوا ان لا ليميير سيت اون اوند. هذا الفينومين الاول. الفينومين الثانيه، هنا في هذا الفينومين بالمناسبه في هذا الفينومين لورسك ا هاد الأ تتصغر، مثلا عندي الفينومين هو هذا، لورسك ا تتصغر الفينومين تيولي بلوز امبورطون. الا صغرنا هنا الفينومين تيولي هذا تيتسمى لونغل دوفيرتور. هاد لونغل دوفيرتور هي تيتا. تيتا هي لامدا على ا، غادي نشوفوها في الدرس ديال لي زوند الكترومغنيتيك وصالحه حتى هنا. باردون قص الكاميرا، حتى هنا صالحه. دونك تيتا اون راديو. اخر فينومين هو فينومين دو ديسبيرسيون. ديسبيرسيون اش يقول هذا الفينومين ديسبيرسيون؟ لورسك لا فيتاس ديبون دو لا فريكونس. فيتاس كي ديبون دو لا فريكونس نقولوا فينومين ديسبيرسيون. مثال، عندي واحد لا فريكونس مثلا ان 1 هي 20 هرتز، غنكالكولي لا فيتاس دان ميليو غنصيبها مثلا 20 متر بار سكوند. اكزومبل هادي في 1. ان 2 ايكالا 30 هرتز. نورمالمون الا كان الميليو عادي ني با ديسبيرسيف، خصني قلنا في خصها تكون 20 متر بار سكوند. علاش؟ لان لا فيتاس نو ديبون با دو ميليو، نو ديبون با دو ميليو. لا فيتاس سمحوا لي، لا فيتاس ديبون دو ميليو، الميليو ني با فاريي، دونك لا فيتاس خصها تكون كونستونت. اور فاش نديرو ليكسبيريونس لورسكون شونج لا فريكونس لا فيتاس شونج. مثلا تنصيبو 25. دونك تنقولو لا فيتاس dépend de la fréquence. Lorsque la vitesse dépend de la fréquence, le milieu est dispersif. Salam alaikum. Nous, Inch'Allah, من بعد les ondes électromagnétiques.